شو؟ تعالوا اشتروا من هي البصة، هذا بميدان السنيورت، هنيك ميدان السنيورت هون. حموده قل لهم كل صرصور وانتم بخير. ايه حبيبتي شلونك؟ الو، ايه حبيبتي بدنا شيء، بدي اسالك، انت قلتي لي الصبح جاي على بالك بيتزا، وحموده كمان على جاي على باله بيتزا، ف ولونا كمان. يا سلام يا سلام. الصبح جيت تساويها والله ما لقيت شيء بس. طيب في عنا فطر، ذرة، جبنة، زيتون، فليفلة. لا. ما عندنا شيء؟ فطر ذرة زيتون ما في، ما عم اقول لك اجيت تساويها الصبح للونا ما لقيته. زيتون ما في، فطر ما في. يمكن لحظة، يمكن في فليفلة، فليفلة ايه في. طيب. خضرة مو؟ ايه فليفلة خضراء، ايه خضراء. ايه في. طيب. يمكن حمرا في. جبنة أشوان، بدك أشوان حمودة؟ ايه ليش لا؟ والله ليش بدك اياها البيتزا مع جبنة؟ لكن دون جبنة. حمودة قال بياكل البيتزا بلا جبنة. لا ما قلت له هيك، مو صحيح. ايه لا بدنا مثل هي اللي بتساويها بالعادة، بيتزا بيتزا مو كواج، قصدي مو شو قصد سمعان ابي يكون قصدك البيتزا اللي بتساويها امي فيها كواج. ايه هو بيكون عندنا بتكون طابخه كواج، اللي بيزيد منها بتعمله بيتزا. وين صرت انت؟ والله بيرك دوز هلا جاي على الانبا جروس، جيب الاغراض وجاي. طيب يلا لا تطول. يلا ماشي، يلا bye. شو لك القضية مرت عمو؟ ايه ما؟ الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. بدي احطهم هلا بالشمس. قد ايه بتنشريهم صحيح؟ شيء حسب الشمس، هو عنده هون انتم عندكم شمس، انا ببيتي ما في شمس. شايفه هون؟ هيك خليهم. والله هو ناسوفي. ايه هو ناسوفي، هو قوي والله. اوه ما توقعت هيك الهوا. حلو الجو بس ها كثير حلو. خدي مخبيت لها الجهاز انا، لانه هي وايدن عم بيتخانقوا مين بده يتفرج. روحي يلا. وين آيلا؟ آيلا قالنا المنخلة هون حبيبي يا ماما، لبسيها طاقية برد. هاي bye آيلي، وين رايحة؟ وين رايحة؟ لونا تعي ماما انزلي لتحت شوي. هيك هدول بيقضوا لي اياها، هن الاثنين عم بيتخانقوا. روحي على ال market، راحت قوام، روحي قوام، ركضي لك ركضي. روحي على ال market اشتري. ما بدك تروحي؟ يا الله هالجيل مو طبيعي، مو طبيعي. العالم كنا نحن نبكي ونتشحتف ونترجى لحتى ننزل نلعب بالحارة أو شيء. هدول أبداً بدك تبوس إيدهم وما بينزلوا. جبنا عصير جزر وعصير برتقال. أبي شو جبت كمان أنت هون بالكيس؟ هون فأسة وحمص. فأسة وحمص من هذا المحل. نحن تمر هندي وعرقسوس ما بنشتري من برا، بنساويهم بالبيت. تعالوا اشتروا من هي البصة، هذا بميدان السنيورت، هنيك ميدان السنيورت هون المحل. هذا الجامع والله ما بعرف اسمه جامع الميدان، هذا اسمه جامع الميدان، ما هيك حجي؟ ايه يسلم ايديك يا رب. هي معروك كمان. حمودة عم يتوحم على معروك. بدك اياه بعجوه ولا بجوز هند؟ لا لا عجوه. في جوز هند وزبيب طيبين كمان. جوز هند وزبيب وصغير، في صغير يعني من هدول هيك صغار. عندك هيك صغير. لا خلص اعطينا كيس بس من هذا العجوه بمعيتك. لا لا هذا اللي بيجي صغار. ايه وهي قطايف، هدول ستاتي. الله يعطيك العافيه يا رب. شو حموده؟ هي جبنا حليب بدنا نساوي منه قريشه، وجبنا قشقوان مشان البيتزا، وطحين ولبن هذا مشان الاكل، وهي زيتون مقطع منشان البيتزا، وهي ذره. كل هدول وهي فطر كمان. يعني شوف حموده انت بدك تاكل بيتزا 7000 غلط، كنت وصيت لك عليها جاهزه وخلصنا منك. لا بالبيت اطيب، بالبيت اطيب ما تبع الكواج. ها وهي الاغراض. وين ابوك؟ ها ليكو اجا. شو هذا ابي؟ قرب لنشوف اذا ما طلع على المكسر. هلا بالبيت بدنا نكسرها لنشوف بدها تطلع لا حمرا. تصورها بس تكسرها. ليه؟ حظك بتعرفه يعني. افتحها لحظ عمر. بعد ما بنكسرها اذا شو طلعت نص بالنص. انا برايي حطلع بيضة. يلا هلا بالبيت ببين معنا. واخيرا ابي لقى اللي بده اياه. حزور شو بده ابي؟ بده هاد زيت الفأسة. زيت الفأسة يا جماعة، واخيرا ابي لقى له زيت الفأسة. ما خلينا مكان، ما خلينا، هي لفينا لقينا زيت الفأسة. هي الاكلة يمكن بس الشوام بياكلوها، اللي هي تسقية بفأسة. زيت. ايه بزيت، او بنسميها بزيت او بفأسة. هلا جبنا معظم اغراضنا، بقيان شوية اغراض، ما هيك حموده؟ خالصين بقيان لحمة. حموده لا تمد ايدك ها او تاكل شيء على الطريق، اوعى. لا صايم. اوعى تفسد صيامك او تتهور يعني. خالتك ام سامر، امي عم تتوحم، خالتكم ام سامر عم تتوحم على بطيخ، فجبنا لها بطيخه. ايه بدي اجيب بنت. بدك تجيبي بنت؟ بدي اجيب لها لنور بنت احمى. كل هالبنات، قصدي كل هالشباب اللي عندك. بدي اجيب لك نكاشه. ابيها؟ بدي اجيب لك نكاشه نور. هي البطيخه اللي جابها ابي. ليش بنات الأحمى بيكونوا نكاشة؟ هيك بيقولوا. لكن بيقولوا بنات الأحمى نكاشة. هلا ما حنقول لكم شو المنيو. حمودة سلف، هذا مو نكاشة، السلف ما بينكوش. وينه ابي؟ ابيها؟ شو عم جايبين بطيخة والله. بس تعال شوي بالله، بما انه انت جبت البطيخة بعد دير بالك عيدي. هلا ورطتك؟ شافتني هنيك قالت لي نقيني وحده. صحيح ابي شافته وحده تركيه بالمحل، قالت له عم تحكي معه، فانا بعد دير بالك ايدين، فعم تقول له شو في انه شو بدك نادى تنقي بطيخه. عم تحكي معه بالتركي، فابي مو فهمان عليها، عم نادى لحموده، قال له حموده شو بدها هي المرة، شو عم تقول لي؟ قال له عم تقول لك نقي لها بطيخه. طلع هيك ابي قال ايه انا ما عم لاقي مين نقي لي بطيخه. يلا يا حظك من مين؟ استنى، شو؟ حمرا ولا بيضة؟ انا بقول، انا بتوقع نص نص. انا بقول حمرا. حمرا. ايدين؟ انا بقول حمرا كمان. حمرا حمرا، انا نص نص. حمرا. لحظة بيضة. ان شاء الله ان شاء الله. نور خبيرة بطيخ، هي ببعتها تنقي لي بطيخ. عن جد بيبعت لي. والله ببعتها على الخضر تجيب لنا بطيخ. لحظة ورجينا. انا رجعت غيرت رايي، انا نص نص. حمرا، هي حمرا. حمرا بس طعمتها حلوة يا ترى؟ مش لي صايمين نحن والله. ايدن هلا ايدن قطع قطع ابي لك روح. ايه صحيح ايدن ايدن طيبة. ايدن بدي بسم انها الله. بدي انها ايدن. انا بدوقها. يلا تعرف لنا اذا هي ولا هي. ثانية ثانية ابي، بس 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 ما في داعي تقطع كمان، ها بس لك هلا من هون ونفتحها هيك. يلا قربي لك. بسم الله. ان شاء الله. بسم الله. هذا حظك مني. الله. مين ربح؟ الله انا. لا انا نص نص، هي مو حمرا، هذا احمر. لا حمرا، لا لا بالنسبة للتوقيت ها نص نص. حمرا. هلا مو موسم بطيخ هلا، ما بعرف. ايدن ايدن السكين بعد. تعال بس لدواء. ايدن جدي. امسك ايدين. بتحكي اذا حلوة حلوة حلوة، بتعرف طعمة البطيخ لما يكون حلو؟ يلا واذا عادية قول عادية. يلا سامر. ايه عمر هاتي اقطع لك. يلا ولي شلون تقطع فيها هيك؟ متعود يا امي. كان قطعت لي ايدي. لك لا بيد الشيء. يعني عادية. قطع لي شوي. عادية. عادية. مو كثير حلوة. لك يا ابي ضروري تورطنا بالبطيخة. شغل ما بعرف طعم. لو خليتنا نكمل بس طلعت من هون. ما بيأثر، هي مشان هيك تنشق شق يعني. هلا البطيخة. غلفوها وحطوها بالبراد عشان تبرد. بس والله ريحتها بتشهي، ما اشتهيتوا انتوا على الريحة؟ طلع ريحتها. يلا. تتذكر هاي الأكلة ايه. اللي كنت ساويها برمضان أنا؟ يلي هي هي اسمها تتر برك، هي الأكلة. كان يزيد. عاملها بالقناة، قلت لكم الرابط تحت. ايه. ما كان يزيد مثلا صحن أو زبدية تاكلهم بس سهرة بعد ايه. الإفطار، أنت تقضي عليهم؟ بالسهرة بعد الإفطار؟ ايه بعد الإفطار. شلون؟ تقعد بالسهرة. ما بالسهرة بعد الإفطار أمي باكل الحلو أنا وخلص. بس حلو أنت ما بتخلي، بتاكل فتوش، بتاكل بطاطا مقلية، بتاكل كبة مقلي، بتاكل ملوخية، سندويشة ملوخية، إذا طابخة ملوخية، إذا في طابق برك بتاكل طابق برك. شو بدي أعدل لك لعدل لك؟ إذا في صحن فول متبل زايد. بتعجبك هذا الحديث؟ بتاكلها. شو؟ على الفطور شو بتاكل؟ هدول بتنقش. ما أنا ما بفطر مشان هيك. لك هاي الأكلة حرام، انا ما بحب تزيد لتاني يوم. ايه. شو بيصير؟ بتساوي امي مثلا بزيد له جاط زبدية، صح، زبدية صغيرة. ايه. أنا مو هيك، زبدية صغيرة هيك فيها لقمتين يعني، باكلهم المساء حرام مشان ما يضلوا بالسهرة. ولا السحور، ولا سحور. ايوه. ولا السحور تبع عمر كان طنة ورنة. سحور كمان. ايه سحورك ما كان طنة ورنة؟ لا اله الا الله، نسيت حالك السحور كان هيك. امي والله حاج بضايع. تعمل هيك صينية وتطلع ورجيني قد ايه عمو قد ايه؟ هيك صينية هالقد. لك امي حاج بضايع. يقلي له 5 بيضات، يطبخ له 4 الصيام يعني الصيام بده، عرفتي شلون؟ لكني انا عم صوم بلا سحور. إيه طب انت امي عامله diet، انا شو دخلني؟ بلا سحور الصراحة. وهلا انا كمان بلا سحور. امبارح تسحرت شيء؟ كان وقتها مو بوعيه. امبارح تسحرت شيء؟ امبارح اي والله امبارح تسحرت. وبريق شاي. ايه ايه بس شو تسحرت؟ سندويشه. هلا هي الشغلات اللي عم تشوفيها انت قدامك حبيبتي. شو هي الحشوه؟ هي اكله امي على فكرة بين تركيه بين شامية بين تتريه، بسموها تتر برك، طاطا برك، طاجكستان. هلا انا بالقناة عاملها مقليهم بالزبده. مين عم يدق الباب؟ رح يطبخ بيتزا. انا عرفان. حبيبتي اليوم كنا نطبخ كبسة، كبسة لحم ما لحقنا، قمت تاخرنا لانه نحن عم نجيب الاغراض، فجبنا مندي لحم وصينا عليه من هون من عند محل المندي اللي جنبنا. مسك حموده، حطها برا على السطاج. رديت علي اخر شيء. رديت عليها. شفت كيف انا ما بحب عذبك. لك انت مو تحبي تعذبيني، بتعرفي يا جماعة النسوان روح قلبهم يعني مثلا يكشوا الشغلات، لا تساوي هاي، جيب هاي، بلا هاي، ما ادري شو. اشتري راحته، ليش يعني؟ تعال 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 قطع عمر، انا ما عم بقدر اقطع عن هي يلا حقطع لك امي، هي مي. لانك ضليت ساعتين. حط ماما مي وملح. هي مي وملح وزيت. وزيت كمان؟ ايه حط زيت اونا معلقتين. يلا هي منشان نسلقهم للبركات. للبركات. ما هي طريقتها هيك مختلفة هلا بنسلقهم، هي مو مانتي، هلا الناس تفكرها مانتي، مو مانتي يا جماعة. هنيك عندنا لحمة وبصلة مقلية وفيكم تحطوا مكسرات إذا عندكم، نحن ما عندنا. وهذا الصوص تبع التتر برك، هذا لبن وثوم ومعلقة طحينة. معلقة واحدة. ايه يعني شي 3/4 الكيلو لبن مع معلقة طحينة وثوم بس، ولا شيء ثاني. مصفاية مشان غلوة وتحطهم يلا نحطهم بالمصفاية صحيح. يلا لازم يقلبوا قلبه، ما هيك امي؟ ايه قلبه. قلبه على طريق المطار ولا اي طريق ما بتفرق؟ غلوة يعني غلوة ماما. طيب ماشي يلا. لا تعيدها. ما انتبهت خلص. شو عمل؟ مسح فيني؟ لك لا ما مسحت. هاي العجينة تبع البيتزا، شفتي شلون تفخت؟ لكم الرابط صندوق الوصف نفس. حساوي بس وحدة هالقد، حساوي كبيرة يعني بالصينية كبيرة وحدة بس، تمام؟ نفسها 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 ايه. ما بغير، قال اللي بغير المغير بيكون عقله مدير. شو هذا امي اللي بغير المغير بيكون عقله مدير؟ مو هيك لا. ثانية شو هالمثل ها؟ قديش بقيان للأذان حبيبتي؟ ما بعرف حدا يشوف لنا الساعة. الساعة 7:11 دقيقة. شو؟ وحياة الله باقي 20. لا 20 دقيقة. لك لا بتمزحي؟ السوق قلت له هلا بس نرجع ما نلحق تساوي الاكل. لا ولو. ايه هن راحوا على السوق. لا لا. تأخرتوا كثير. بقيان البيتزا وبقيان مين سمير والفتة، لا بنلحق بنلحق. بس عم تحكي جد حبيبتي ولا عم تمزحي؟ والله الساعة 10 يلا انا هلا بحط الحمص على الغاز. لا ولو. وين ساعة؟ شوفي هون حضرنا عرق سوس، بردقان، هدول اشتريناهم من برا، جزر دليناهم البياع اللي اشترينا من عنده وين. ايه وتمر هندي، تمر هندي وعرق سوس انا ساويتهم. لك حاجة اصلا صورت على مرت عمو وهي عم تساويهم شافوها. والله صورتها؟ انزلي شايفة؟ شوفي ها. هي بس يتغير لونها شوي وتغرق شوي خلص حاجتها. ايه هي دقيقتين ما بدها كل كثير. تفوير هي. بلشوا يتفتقوا بقى، مدورة ومبعجرة مين؟ نو بيتزا مدورة، ما عملتها مربعة. مشي شغل يا حبيبتي، مشيها الدنيا رمضان هلا، ما عاد لحقنا هلا، يا دوب لحق احطها بالفرن انا. يلا ها، فردت العجينة، بس عم ثقبها مشان ما تنفش كثير. كثير بحبها رقيقة. هلا ما ساويتها رقيقة كثير كثير ولا سميكة، يعني هيك ما كثير، يعني مشان ارضاء جميع الاذواق، بس ما لها يعني ما لها سميكة، يعني ما لها بيتزاية تبع الجاتو. هاد كمون عمر؟ تتذكري امي لما تساوي لنا قالب جاتو بيتزا؟ إيه هلا شوف هذا كمون. ايه امي. هلا هون شو دهنا؟ ثوم وزيت. هي اول طبقة. وهي صوص البيتزا. هذا ما قلت ممكن تساوي نفسه اللي بالوصفة. لك بندورة مقشرة مفرومة، هات نشوف. تذكر شفت بيتزا من ثاني يوم او عمر شلفني فيها قام فجني فيها، ما سميكة العجينة. سمعانة امي؟ ايه رايحة انا احرد، رايحة. ما عندي افطر معك. ما عندي افطر. والله كانت طيبة. خلص ما عندي، خلص انا رايحة احرد خلص. لا عن جد كانت طيبة والله. ما بدي احرد. والله امي عن جد. لا هاتي بوسة تعي ها. ما بدي خلص، ما عاد ارضى. والله كانت طيبة جد، لا ايمين مزح عن جد يعني. لك هلا ولا؟ لك لا استنى شوي بس نمد الصوص. هذا الصوص، هذا شو هذا البندورة حاطط عليها؟ لك ايه ايوه هذا حمودة على الكل مو بس على امي. لا حبيبي هي بصل مع توم مع بندورة مع اوريجانو مع فلفل وملح، بتطحنهم وبتحطهم. اما اذا البندوره مو ظريفة بتحط لها دبس بندورة مشان تصير هيك يعني طعمتها مكثفة. جبنه على قد المحبة. لا اغسل لك اياها. انا خالط موتزاريلا مع اشوان، يعني برشت موتزاريلا مع اشوان. برشتهم. يلا روحوا انت واخوك. من شوي برشتهم. حموده اخلص. نغلي اياها بالزيتون. اخلص. عمر بدي جاط انا مشان احط لها. حموده صار بده يطرز الفن هلا. هي يا جماعة اسمها، لحظة بقول لك شو اسمها. شو اسمها؟ بقول لك شو اسمها. بيتزاية اخويه. هي يا جماعة اسمها مفركه بيتزا. نظامي عن جد. لما امك تعمل لك بيتزا بالبيت. بدي جاط عمر. سمعانه امي؟ ايه خرجك الله لا يقيمك انك حكيت. لما امك تعمل لك بيتزا بالبيت. باقي 10 دقائق. ها 10 دقائق، يلا باقي بس السلطة. يلا ها ها ها. يلا تحدي هذا لك، ب 10 دقائق تكون خالص. يا ما قلت لك يا عمر هي عجينه كثير. عرضها شوي هلا. شو ماما؟ هي العجينة كثير رقيقه. هي رشه زيت زيتون ولا على الفرن؟ يلا. يلا. قد ايه بدها بالفرن؟ يعني حمي الفرن مسبقا؟ محمية لكان، من لما تذكرت البيتزاي بلشت حمي فيه. يلا بسم الله. يلا ان شاء الله ان شاء الله شغله ربع ساعة بتكون خالصة. يلا يلا زتي زتي جول. يا قلبي. حط عليها اللبن. انا بدي هيك. وهي بتطش عليها سمنه كمان. ايه. شو شو حبيبي بابا، يلوح بابا، انا يا عيوني وحياتي، انا عم بيعذبوكي يا بابا، امك عم تعذبك نور. حموده كش حموده، ايوه كش ايوه كش. هاي لهي بدك تحط على وشها سمنه هاي؟ يا تيتي هس. يا روح على تيتا، يا عمري ريمي. يلا روحي على فوفو. قبرني انا فوفو. تيتا وين تيتا؟ وين رايحة أنا؟ bye، رايحة أنا bye. يا bye يا bye تيتا. قدام صح؟ عم يقدم نور ما؟ ايه قدم. بس عم بسكب الشوربة. افتح عليها البيتزاية عمر. لا أنا بشوفها. حاطط فيها فطر؟ لك فيها فطر، فيها كل شيء، كثير طيبة. ايه يلا خذوها، هي جاهزة. ها بسم الله. لا مو كل المرقة. ايه لك كلها أطيب. ايه ايه أطيب. هي هيك طيبتها أمي هي الأكلة. خلص ها تحريكة. حطيت لك أنا هي كمان قدامك أمي. وكملها يا غالي. هي كمان عاملها على القناة، هي فقسة زيت. لك وبدون زيت فقسة عاملها كمان. شوفي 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 الألوان. بسم الله. شايفة ما أحلاها؟ يلا تعي كلي ماما، تعي كلي، تعي كلي. فقدنا آيلا لقيناها هون بالغرفة. شوفوا كيف عاملين لي الغرفة. يلا تعي تعي كلي نيني، يلا ماما. آيلي شوفي شو عملنا لك يا آيلي. تيتي تيتي يا روحي يا عمري يا تيتي. هذا حمودة توحم على المعروك فجبنا له معروك. معروك. هاي معروكة لآيدن. هذا للأولاد لك حمودة، مو إلها. نوزع بالوحدة. لا للأولاد هذا. تعي لونا لونا. أنا ولد ما بيأثر. دود دود لونا وآيدن. ايه لونا. اشتغل الدود. ماما خد عليك، خد عليك عمر، قرب هيك خليه. يلا عود فوت آيدن، عود هون. مشي الحال خلص. هيك حمودة هي معروك. حبيبتي بدك معروك؟ طيب هذا يا معروك. لا مع القهوة. للملوك يا معروك. لا مع القهوة غير شغلة. شو كمان؟ لا مع القهوة غير شغلة، هي مع الشاي. ما كل شغلة في معها شغلة برمضان. لكن هلا على سيرة المعروك حمودة. نقول ليه؟ ما كل مرة بيحكيها هي القصة. كل مكان. أبي كان يجيب لنا كعك بحليب، كنا بالبيت نحب الكعك بحليب، بتعرفوا اللي بيجي مدور هيك. حمودة على فكرة أول ما تعرفت عليه حكى لي القصة. يا الله. واحد بالطريق يسلم عليه. المهم مو حمودة مثل ما قلنا لكم انه يعني موسوس وما بيشرب من كاسة حدا، لك حتى الكاسة اللي بيشرب فيها ما بيصير حدا يشرب فيها من بعده للدرجة. بلا بتخبي الكاسة، بتشرب بالكاسة بتخبيها. نحن هذا حمودة ايش عم نحكي؟ مشان نفهم العروسة، إذا فيها عروس مشان تعرف وإذا تكون موافقة على هي الشروط. ليش حاطط دابك من دابة؟ بدنا نجوزه نخلص منه. المهم مرة من المرات فكان يعني أبي مثلا يجيب لنا كيلو كعك بحليب يطيروا. المهم مرة من المرات أخي سامر عم بياكل كعك بحليب، آخر شيء زاد وحدة، طلعها من الكيس، عم مدري شلون فتلها هيك، وإذ لزقان بسفلة يعني مشوية معها صرصور. طيار مو طيار ما بنعرف. قام سامر شو ساوى؟ كان بالليل، الدنيا ليل والكل نايم، بده يورجينا اياها انه طلع له ليكو بالهي صرصور، فقال بخليها فوق البراد، بس يعني ما حدا بيشوفها فوق البراد، بس يفيقوا الصبح بحكي لهم شو صار. المهم فقنا الصبح، سامر راح على الشغل، بيرجع يعني على العصريات. حموده على الظهر الصبح عم يدور بالمطبخ، قام طلع هيك فوق البراد، قام لقى شو؟ قطعه كعك بحليب. قال لحاله شو؟ اكيد هدول الجماعه مخبينها عني. دق فيها هيك وهرشها. اجى سامر العصر، وين الكعك بحليب يا جماعة اللي كان على فوق البراد؟ ما حدا يحكي لك وين الكعك بحليب. فحموده خاف، فكر شو قال، هذا سامر مخبيها ما بدي حدا ياكلها وانا اكلتها، فما حقول له. اخر شيء اجى انه لك يا جماعة كان في صرصور فيها، وما لقى الا حموده نط من اربعته وراح راح الولول. صح ولا مو صح؟ لا لا، اكلتها ولا ما اكلتها؟ هذا خلص اكلها. لا مو هيك، لا مو هيك، انا لما لقيتها انا كنت فايق الصبح بعد منه لسامر. دقيقة حموده بس عم شيك على قطعة المعروك اذا فيها. لا ما فيها. إيه. انا فقت عم بشرب قهوة، فقلت بدي اكل شيء مع القهوة، فلقيت قطعة فوق البراد، فقلت لحالي تاركينها بكون زادت او شيء. هيك. اكلتها بس ما لقيت يعني فيها صرصور ولا شيء. لا يعني قرمشت؟ قرمشت. خلص هي. لا حسيت طعمته ولا شيء ابدا. ما هو شو طعمته الصرصور؟ ليش بتعرف طعمته تحس بطعمته؟ اي والله اكلتها. واستلمها عمر القصة طبعا، يعني ضل كل ما يشوف حدا العيلة كلها صارت تعرفها، فضحنا يعني. فهلا خلص القصة انتشرت على ال social media. قالونا القبوشه. يلا هلا خلينا نروح نعمل القهوة، نودعهم ونعمل القهوة ونجيب الشيء اللي مع القهوة، هذا المعروك مع الشاي، مع القهوة غير شيء. فحبايبي اذا عجبكم الفيديو شو بدهم يساووا ايدين؟ اذا عجبهم الفيديو قل لهم هيك، اعمل لهم هيك وحده، شكلسونا الامور. وانت لونا اليوم شكلسونا الامور. قولي لهم، قولي لهم شو؟ قولي لهم انا وتيتي. وكل صرصور حموده، قل لهم كل صرصور وانتم بخير. انا وتيتي، مو الشيف عمر. انا وتيتي. هي بس شكلسونا الامور، هي وستها قال عجبكم هي؟ هي وخالتكم ام سامر. يلا سلام يا جماعة. سلام. سلام يا جماعة. سلام. bye.